السلام عليكم الدراري ديالنا، هانيين كلشي مزيان بخير، اموركم بخير، كنتمنى كلشي يكون مزيان الحمد لله. المهم فيديو جديد عاوتاني هنايا عاوتاني في البحر كما تشوفوا. بدينا في العشيه، ها هي الشمس. المهم بدينا في العشيه ماشي في الصباح، لان في الصباح كان نيت نتحرك. المهم اليوم نيت عاوتاني ها هو كما تشوفوا الامواج، شفتوا شي ديال الصيد كاع. المهم ولكن كيف ما ديما حنا عاوتاني نمشيو ونجرب واش كاين. واخا عايش واخا ما عرفتش. المهم لان الدراري الحوت راه غادي مسركل، فهمتي، يقدر تلاقى معاه. المهم توكلوا على الله وصافي، حاجه والزياره كما تيقولوا. والسلام عليكم. الله زادك ورد.